الحمد لله الذي أنعم علينا بشهر الصيام والقيام، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير من صلى وصام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده، وأشهد أن سيدنا وسندنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأمة الصيام والقيام، إن إدراك الشهر رمضان وصيام نهاره وقيام لياله من عظيم نعم الله تعالى، فإنها مطهرة لنفوس المؤمنين الصائمين القائمين، ومغفرة للذنوب، ومطردة للخطايا، ومغفرة للسيئات، ومرضاة للرب تبارك وتعالى. ولذا أيها المستمعون، كان السلف إذا دخل رمضان تركوا حتى حلقات العلم ويشتغلون بالعبادة. هذا سفيان الثوري رحمه الله تعالى كان عنده دروس علمية يشرح العقيدة والفقه والتفسير، فإذا دخل رمضان ترك جميعها وأوقفها وجعل يشتغل بتلاوة القرآن والتعبد. وهذا ابن شهاب الزهري إمام محدث كان إذا أتاه رمضان ترك جميع ما كان يشتغل به من الحديث وتعليم الناس، واشتغل بالقراءة والتعبد والتقرب إلى الله تعالى. فأين نحن من ذنوبنا ومعاصينا وترك الصلوات ووضع الجماعات والتلفاز والقمار واللعوبات؟ وكان رسولكم ورسولنا صلى الله عليه وسلم يفرح بمقدم رمضان ويبشر بذلك أصحابه، فيقول: أتاكم شهر رمضان، شهر مبارك فيه تفتح أبواب الجنة وتغلق أبواب النار، فيه ليلة خير من 1000 شهر، من حرم خيرها فقد حرم. أيها المسلمون، إن القلوب سادة جوارحنا، إذا صلحت صلح الجوارح، وإذا فسدت فسدت الجوارح. فالقلب يصوم عن فساد النيات وسوء الأماني، واللسان يصوم عن الكلام الباطل وحصائده والطعام والشراب، والسمع يصوم عن الغنى والسماع الحرام، والعين يصوم عن النظر الحرام، والرجل يصوم عن المشي إلى الحرام. وفي ثمرات رمضان قال النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه عز وجل: كل عمل ابن آدم يضاعف، الحسنة بعشر أمثالها إلى 700 ضعف. قال الله عز وجل: إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. يدع شهوته وطعامه من أجلي، للصاحم فرحتان: فرحة عند فطره، وفرحة عند لقاء ربه. ولخلوف فيه أطيب عند الله من ريح المسك. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات، إنه هو الغفور الرحيم. سبحانك الحمد لله الذي خلق البشر وأمر بطاعته كما أخبر،
والصلاة والسلام على سيدنا محمد أرسله ربه إلى الأسود والأحمر وعلى آله وأصحابه الميامين الغرر والتابعين من تبعهم بإحسان ما بزع نجم وظهر. أما بعد، فأيها الإخوة المؤمنون، قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن في الجنة بابا يقال له الريان يدخل منه الصائمون، فإذا دخلوا منه أغلق فلم يدخل أحد غيرهم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من صام يوما في سبيل الله باعد الله بينه وبين النار مسيرة 70 خريفا. وقال: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وقال ما لا يحصى ولا يحصر وما هو أكثر من أن تذكر. هذا وصلوا وسلموا على سيد البشر وخير من وطئ البحر والبر. فقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فاللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله أبي القاسم ما تعاقب الجديدان وتتابعت المواسم. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين سادتنا الكرام أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة نبيك أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تعادلوا عباد الله، فإن الله أمر بقوله: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.